فيروس كورونا. فيروس كورونا. ف ف في في رو في رو في رو رو في رو في رو س روس فيروس فيروس كورونا كورونا كو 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 رو رو كو رو رو كورو كورو ن كورو ن نا كورونا كورونا فيروس كورونا فيروس كورونا فيروس كورونا يصيب فيروس كورونا الرئتين يصيب فيروس كورونا الرئتين يصيب يصيب يو يو صي يصي صي يصي ب يصيب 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 فيروس كورونا الرئتين الرئتين أر لام شمسية أر أر الري حرف الراء هيتنطق مرتين عندنا هنا شدة الري دي علامة كسرة الكسرة هنا موجودة تحت علامة الشدة الري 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 ت ت ت الري الري ت تي تي الرئتين تين ن الرئتين يصيب فيروس كورونا الرئتين يصيب فيروس كورونا الرئتين الأعراض الرئيسية الأعراض الرئيسية الأعراض الأعراض ال ال آ ال آ ال آ أع الأع الأع را را الأعرى را الأعرى الأعراض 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 الرئيسية الرئيسية أر لام شمسية أر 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 إي إي أر إي أر إي أر إي إي مد بالياء أر إي سي سي
الرئيسي سي الرئيسي سي حرف الياء هننطقه مرتين عندنا شدة الرئيسية الرئيسية تاء مربوطة الرئيسية الأعراض الرئيسية الأعراض الرئيسية الأعراض الرئيسية هي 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 يا هي الأعراض الرئيسية هي الأعراض الرئيسية هي الحمى والسعال الجاف المستمر الحمى والسعال الجاف المستمر الحمى الحمى ال حو الحو الحم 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 حرف الميم هننطقه مرتين عندنا شدة الحم الحمى حرف الياء هنا هننطقه زي المد بالألف الحمى خلي بالنا مفيش نقطتين هنا عشان كده هننطقه زي المد بالألف الحمى و و و السعال السعال أس لام شمسية أس السو حرف السين هننطقه مرتين عندنا شد السو السو ع السعاء السعاء مد بالألف السعاء السعال الحمى والسعال الحمى والسعال الجاف المستمر الجاف المستمر الجا الجا جا الجا الجاف الجاف المستمر المو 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 المس المس ت المستمي المستمي مر المستمر الحمى والسعال الجاف المستمر لفترة طويلة وبكثرة لفترة طويلة وبكثرة لفترة لي لفا لفت لفت را لفت را ره لفترة طويلة طا وي طوي وي طوي لا طويلة
له طويلة لفترة طويلة لفترة طويلة وبكثرة وبكثرة و بي وبي ك وبك وبك وبكث وبكث كث وبكث را وبكث ره وبكثرة وبكثرة لمدة تتجاوز ساعة لمدة لي مو مد لمدة تتجاوز تا جا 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 و تتجاوز ساعة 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 أو حدوث 3 نوبات سعال أو حدوث 3 نوبات سعال أو أو حدوث حدو حدوث 3 لا ثلاث نوبات نو نوبات سعال سعال أو حدوث 3 نوبات سعال أو أكثر في اليوم أو أكثر في اليوم أو أكثر أكثر في اليوم اليا اليوم أو أكثر في اليوم